ക്ഷത്രങ്ങൾക്കിടയിലെ പൗർണമി പോലെ തെളിവുറ്റേ അതിനെ കാശ صلى الله عليه وسلم قال الله عز وجل لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما أنيتم عزيز عليكم المؤمنين رؤوف رحيم وربيان النبي صلى الله عليه وسلم سلام. أنه قال كن بين الله عز وجل قبل أن يخلق عالم عليه السلام بألف يامي. سبي الله ذلك نور الصبي الملائكة بتصبيه فلما خلق الله تعالى آدم عليه السلام ألقى ذلك نور في دينة فأبتنا الله في زلبي نوح عليه السلام وجعلني في سفينة في زلبي نوح عليه السلام وجعلني في زلبي خليل إبراهيم عليه السلام إن به في النهار ولم أنزل نقول من الأحساب الكريمة فاخرات من الأهرام زكاة طاهرات أتى أخرجني الله من بينه أبوي Yes, صل الصلاه على النبي والسلام على الرسول الشفيع الأبطهي والحبيب الاهمي انت تطلع بيننا في القواكب والبدو بل واشرف من حياه അന്ത നിശദിക നക്ഷത്രങ്ങൾക്കിടയിലെ പൗർണമി പോലെ തെളിവുറ്റേ അതിനെ دعوه ألا بريأ في <applause> دعوه قد الله بيقبله أغن سيهم تل نبيه ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله فقل لا إله إلا الله الصفا من لنا مثل سيدي خير النبي يرتقب على الخطا غير أسر وأذاه لك أشكو فيه يا سيدي خير النبي الصلاة على النبي والسلام سيدي خير النبي الشفاعة اتى لنا في القيامة مشفقه وهلانا الا عيا سيدي خير النبي الصلاة لا نجمر في السماء سيدي خير ربي جل الله ད�ང སྲྱས དེ ཀྱེ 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 ཀེ ཁེ ད Yeah,